ما تكوني قاعدة مع ألف ريال وأنت لابسة حجاب، ما ينفع. أنت مسلمة؟ أخلي الحجاب فيك تنجحي فيه. أنا أصلا عندي أكثر أرقام. طيب مش مع أكيد. يعني صوت المرأة عورة. صحيح. تطلعي مع كنيتا عورة. وأنا بتمنى، يعني أنا بتمنى تكوني مثال للمرأة المحجبة الراقية، بس once إنه أنت اختلطتي في هاي الناس وكانيتا وما كانيتا، وأنا قاعدة أشوف، قاعدة أشوف أشياء ويقولوا لي شوفي ضحى. أنت مسلمة ولا مسيحية؟ Never mind. يعني شوفي، أنا بقول لك شيء، أنا بحكي ليش قلت لك أنت مسلمة مسيحية، خاطر لأنه كنيتا مسيحي. فالشاب كثير محترم. شوفي إذا هو مش محترم أنا ما بكملش معاه. أنتم اللي يدعمونكم خرفان. أنا اللي يشتري من عندي بنات أصل وفصل وخليجيين. طب هيفا ليش؟ أما أنا أما اللي يدعمون تيك توك قلتي كلام مش في مكانه ابدا. اللي بيدعموكم خرفان، غلط. يا ضحى، يا ضحى، خلينا نكون واضحين. والله ليه، والله ليه يا هيفا؟ في تلبس الحجاب ما تلبس الحجاب، ما تكوني قاعدة مع ألف ريال وأنت لابسة حجاب، ما ينفع. شو؟ شيليه، شيليه إذا أنت بدك تقعدي مع شباب. أنت في طب هيفا، طب ما فيها تكون لابسة الحجاب وقاعدة رجال وفارضة احترامها؟ لا، فارضة احترامها okay، بس الدين ما بيقول لها هيك. طب ما هي عم تقول لك لو بدي امشي انا على الدين ما بطلع، ما بشوف السوق. ما هي قالت لك اياها قبل، هي اول ما طلعت قالت لك انا لو متدينه. ضحى، واي واحد TikToker بالتيك توك، اعطوني شيء انتو قدمتوه للناس استفادوا منه. مين شو؟ اعطيني شيء انت قدمتيه للناس استفادوا منه. ما لا، اعطي، انت عم تقولي انت TikToker. لا، اعطيني شيء، لحظة، اعطيني شيء. هيفا انت واي TikToker اخر استفاد منكم الناس فيه. خذيت banned هيفا، لازم انزل على حساب انا. لا، it's banned about age. ما وصلنا نحن age age. بدك تنزلي انزلي حياتي. خلص يلا ديروا بالكم حالكم، تصبحون على خير، بحبكم كثير، يلا bye bye. مع السلامة، bye bye. جاوبي بصراحة. صح. لو انت مش متحجبة كان اجاكي opportunities اكثر ولا لا؟ الشيء ما نجمش نجاوبك عليه السؤال هذا، لانه انا هسه جاييني اعلانات اكثر من صديقتي اللي ما بقدر اذكر اسمها، اللي مش متحجبه ومشهوره. ايه رزقه. لانك ضحى حبيبي، ضحى ضحى انت شكلك مش متابعتني على السناب. انا بعمل هيك باخذ $5000. انا $5000 احنا بناخذهم في دقيقة في التيك توك. هي بتعمل هيك، بتقولوا كبسوا شيء، هي ثانية كبسوا شيء يروح. انا هسه وانا بحكي معاك، وانا بحكي معاك دخلتهم. والله okay، انت TikToker، دعموني. وكمان سناب شات، يمكن انت بتاخدين بس لحال بسناب شات وبتعملي هيك وبيبعتوا لك اعلانات وكذا وبيغلبوك. انا بس بفتح live. شفتي، يمكن انت اللي دخلتيه في 7 شهور، في 7 سنين 8 سنين، دخلتهم انا في شهرين ثلاث. فهمتي؟ يمكن في شوية حظ، ربي اعطاني حظ احسن منك. هون نحطوا انه انا مش رح تعني ثورة كم وكم، بس أنا متأكدة اللي دخلتيه أنت 7 شهور سناب، وأنا نعرف السناب قديش كان يدخل وقديش هسه بيدخل. و عندك جرأة إنك تفرجيني مشاهداتك هسه؟ أفرجيك مشاهداتي وين؟ على سناب. سناب. أنا ما راح أفرجيك مشاهداتي، أنا حقول لك كلمتين ويختصروا كل الموضوع. خلص ما عندك أنا عندي مشاهدات، فإلك كل وقت. لا ببعث لك، ما فيني أطلع، ما فيني أطلع من الشات وأفرجيكي 23 مليون باليوم. لا، ما مش فاتحة سنابي إلا هون. أنا بدي أقول لك شغلة، أنا على الأقل عندي career، أنا عندي website. شفتي أنا وقاعدة معك هلأ؟ ايه. يمكن أكون بايعة 200 عدسة، يمكن أكون بايعة 300 سشوار، يمكن اكون بايعه 1000 extension. هذا this is career ما ينمحي حتى لو انا اموت. شفتي اليزابيث اردن؟ اليزابيث اردن ماتت وبعدها ال brand تبعها مكفيه. كوكو شانيل ماتت وبعدنا لين الحين نشتري كوكو شانيل. انا I'm searching for a career, I'm not searching for a trend. طيب هيني بقول لك يعني career. فهمتي علي؟ career، بس انت يعني يعني انت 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 عم بتطلعيهم اليوم من داعم ومن مداعم، انا بطلعهم انا قاعدة حاطه اجر على اجر هيك وعم يشتروا عدساتي. لا مش اجر على اجر، وراها تعب. لا ما تقولي اجر على اجر، وراها تعب المشروع، تفتح مشروع وتحط. اقسم بالله العظيم ورب الكعبة، وانت مش متابعتني على السناب، انا احط المنشفه علي، بتعرفي لما اخلص سنابات كم بتكون مبيعاتي؟ اسمع تعب لازم. شفتي يا الله، انا ما بحب احكي، انا ما بحب احكي عن مصريتي، تعلني لحالك، فهمتي؟ وسوي مش حابة احكي لك بس لا. مين اول عربية عملت trademark باسمها؟ ما يهمني من اول عربية من اخر عربية، ما يهمني من اول عربية من اخر عربية. لا ما بدك تقولي، ما بدك تقولي، ما بدك تقولي. كيفكم؟ شو اخباركم؟ انا اشتقت لكم. انت اشتقت لي؟